السلام عليكم. دي الحلقة الأولى من حلقاتنا الجديدة اللي بتتناول البيزنس موديل كانفاس أو نموذج العمل التجاري. أولا أشكر كل الناس اللي شاهدت الحلقات السابقة اللي لم تكتمل وبدأوا يسألوا عن باقي الحلقات، وبصراحة هم كانوا السبب الرئيسي ان انا ارجع تاني اعمل الحلقات دي وابدا اكملها يعني باذن الله. هنبدا بدايه من النهارده نتكلم عن نموذج العمل التجاري، والحلقه دي هتكون مقدمه عن نموذج العمل التجاري، والحلقات اللي بعديها هنشرح فيها ال9 بلوكس او ال9 بلوكات او ال9 اقسام اللي بيتكون منهم نموذج العمل التجاري. طيب، نموذج العمل التجاري كذا ما احنا اتفقنا، هو كما هو معروف ان هو بيتكون من 9 اقسام. القسم الاول اللي هو القيمة المعروضة او القيمة المقدمة، وبصراحة القيمة المقدمة هو ده الأمر اللي بيقوم عليه، أو هو ده العمود الفقري الخاص أو اللي مبني عليه نموذج العمل التجاري. وده إن شاء الله هيتم تناوله في فيديو خاص أو في حلقة خاصة إيه هي القيمة، لأن القيمة لما تتبني صح كل حاجة بعد كده بتتبني بالشكل المناسب. لو القيمة ما كانتش واضحة للأسف ما بعدها هيكون مش واضح أو مش مبني كما ينبغي. القسم الثاني أو البلوك الثاني هو بلوك الشريحة المستهدفة من العملاء، والمفروض ان دول شرائح العملاء اللي انا بستهدفهم عشان اديهم القيمة دي. البلوك الثالث هو الطريقة او التشانلز، والتشانلز دي هي الطريقة اللي هيوصل لنا بيها العملاء او هيحصلوا على القيمة دي من خلال ايه؟ من خلال التشانلز المعينة اللي هنتكلم عليها برضو في الفيديو الخاص بالتشانلز. البلوك الرابع الا وهو كاستمر ريليشن شيبس، وهو البلوك الخاص باحنا بقى هنتواصل مع شرايح العملاء دي ازاي، وهنكبرهم ازاي، وهنزود الجمهور المستهدف بتاعنا ده ازاي. البلوك الخامس الا وهو الكي اكتيفيتيز، وهي الانشطه الرئيسيه اللي محتاجين ننفذها او نقوم بيها علشان نقدر نقدم القيمه المقدمه دي، زي انتاج، تطوير بلاتفورم معين، تحديث في اب معين، وهكذا. ده هنتكلم برضو فيه. البلوك السادس الا وهو الكي ريسورسز، او ايه هي الموارد الرئيسيه اللي احنا بنحتاجها علشان نقدر نعمل الكي اكتيفيتيز دي، علشان نقدم القيمه دي للكاستمر سيجمنت دي من خلال الشانلز دي. اتفقنا؟ طيب، البلوك السابع الا وهو الكي بارتنرز، وهم الشركاء الرئيسيين او الاساسيين معانا علشان نقدر نقدم ده كله. البلوك الثامن الا وهو الريفينيو ستريمز، وهي مصادر الدخل اللي هتعود علينا من تقديم القيمة دي او من الدخول في المعاملة التجارية دي. وطبعا هيترتب عليه البلوك التاسع الا وهو الكوست ستراكشر، او التكاليف او هيكل التكاليف اللي هيترتب بقى من اجراء النشاط التجاري ده بالكامل. ان شاء الله نراكم في الحلقات القادمة الخاصة بتناول نموذج العمل التجاري. السلام عليكم.